دمويون ذكائهم ملوش حدود، الرحمة في قلوبهم معدومة، وادعوا إن هم زاروا الجنة. صنفهم التاريخ على إنهم أول فدائيون. يلا بينا نعرف إيه الحكاية. طائفة الحشاشين إحدى الفرق الغامضة في التاريخ الإسلامي. قصص وحكايات اتقالت عنها كتير، وعن مؤسسها حسن بن الصباح، أو زي ما معروف بشيخ الجبل. الحسن بن علي بن محمد الصباح اتولد في مدينة قم في إيران، معروف من صغره بالذكاء وقدرته العالية على الإقناع. ذهب حسن الصباح في مصر وهو في سن 17 سنة، ودخل المذهب الإسماعيلي، وقرر بعد 3 سنين إن هو يرجع على إيران عشان ينشر المذهب الإسماعيلي في مسقط رأسه. قرر إنه ياخد قلعة ألموت تبقى مقر لنشر الدعوة الإسماعيلية. من هنا العالم كله هيعرفنا. اختفوا في الجبال وانتظروا الوحد والإشارة. قلعة ألموت هي حصن مبني على أعلى قمة جبلية في إيران، ومعروف إن الوصول إليها صعب جدا لأن ملهاش غير طريق واحد شديد الانحدار. قرر حسن الصباح دخول القلعة سرا بفضل أتباعه المتخفيين بداخلها. ومين صاحب قلعة ألموت؟ قلعة ألموت صاحبها أمير ديلاني اشتراها من سنوات طويلة، وفضل متخفي في القلعة سرا لفترة قليلة جدا لحد ما سيطر على القلعة، وقرر إنه يطرد صاحبها منها واداله 3000 قطعة ذهبية. لازم تتخلى عنها للأحباب، ولا يصح لحسن الصباح أن يأخذ شيئا بسيف الحياة. ده تمن القلعة. وبقى بالفعل حسن الصباح هو صاحب قلعة ألموت، ولم يغادرها حتى وفاته، وعاش فيها لمدة 35 سنة، وصمم فيها أماكن وممرات سرية وحدائق كبيرة أخذ وصفها من القرآن. عمل فيها أنهار من اللبن والعسل والماء، وأسكن فيها بنات حسنوات فائقات الجمال. قسم حسن الصباح أتباعه إلى طبقات، وكانت الأهم والأخطر هم الفدائيون. دربهم على أعلى مستوى من القتال، وكانوا مأمورين بقتل الأمراء والوزراء والمشايخ المعارضين على الفكر. كان بيدخل الهدف المختار في غرفة ويشربه مخدر الحشيش لحد ما يفقد الوعي تماما. أول ما يفقد الوعي بيدخله على جنة حسن الصباح حتى يتمتع فيها من أنهار ونساء وتفريغ شهواتهم بدون رقيب ولا حسيب. بعد ما يعيشوا في الجنة يشربهم نفس المخدر ويرجعهم الدنيا تاني. ده بيبقى الفكر اللي وصل لهم، ويبقى عندهم استعداد ان هم يعملوا اي شيء مقابل ان هم يدخلوا الجنة مرة تانية. ونفذ الحشاشين عمليات اغتيال، وكانت اهمها قتل الوزير السلجوقي نظام الملك والخليفة الفاطمية الامر باحكام الله، وقتل قنراد ملك بيت المقدس، وغيرهم كتير زي صلاح الدين اللي حاولوا يقتلوه اكتر من مرة ولكن فشلوا. بس كانت في أي محاولة بيفشلوا فيها كانوا ساعتها بيقتلوا نفسهم. كانوا مأمورين إن لو قتلوا الشخص المراد ورجعوا تاني لحسن الصباح هيدخلهم بنفسه الجنة، ولو ما قتلوهوش بيقتلوا نفسهم والملائكة هتاخدهم على الجنة على طول. كانت نهاية الحشاشين على ايد المغول بقيادة هولاكو، اللي سيطر على القلعة بالكامل ودمرها وحرق كل المكاتب اللي فيها. بعديها على طول جه الظاهر بيبرس وقضى على باقي طائفة الحشاشين. اختلفت الروايات على تسميتهم بهذا الاسم، لكن بعض الناس اتفقوا ان اصل الكلمة جه من كلمة الساسان وبمعنى القتلة، ولكن مع الوقت تم تغيير الاسم الى الحشاشين. كده نبقى خلصنا حلقة النهاردة. انتظروا الحلقة الجاية من برنامج ايه الحكاية.